بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بالجميع مع وصفتنا تاع اليوم اللي هي طبيعية صحية جدا، اللي هي كيفية تحضير الخميرة الطبيعية في المنزل، ونستغناو على ديك الخميرة اللي نشريوها من برا، اللي فيها أضرار كبيرة كبيرة جدا. دركا باش نعطيكم مقادير. عندي هنا كاس تاع دقيق القمح الكامل به بالنخالة تاعو، فوالا. وعندي تفاحة صغيرة، ولا اذا كانت عندك تفاحة كبيرة ديري نصف فقط، فوالا. وعندي الماء، درته في اناء تاع الفخار باش يحيا ويرجع له يرجعوا له لي فيتامين تاعو والحيوية تاعو، يعني ضروري. كنت دفيته شوية تاني من قبل. درت هذيك دقيق القمح الكامل، نزيد نفس الكاس اللي كيلت به الدقيق، ندير فيه الماء، فوالا. ونحاول درك نخلط المكونين مع بعض كما تشوفوا، فوالا. يعني جد سهلة الطريقة وتعطينا نتيجة رائعة. نتهناو من هذيك الخميرة تاع اندستريال، ومم راهي مضرة جدا للصحة، مضرة جدا جدا جدا. وهذه الخميرة فيها بلان دو فيتامين، من بين الفيتامينات هذوما البي 12 بروتيين، يعني ماهوش حيواني، نقدر نقولوا نباتي، بسك القمح من النبات. والخميرة تولي يعني متفاعلة وتكون لنا هاد الفيتامين بارمي لي فيتامين، ومليحة لجميع الأمراض، منها السكري، منها أمراض الأمعاء، منها أمراض القلب والشرايين. مليحة يعني اللي عندها فوائد لا تحصى ولا تعد، فريمون روعة، مفيدة يعني en général. كما تشوفوا الخليط تاعي راهو تجانس، ولا لي ما هو جاري، ما هو يعني يابس. درك نجيب التفاحة تاعي بعد ما غسلتها بيان سور، نشفتها، نقشرها، ماشي نقشرها، نحيلها برك البذور وهذاك ديك لاتيج، نقسمها على 4 ونديرها ديريكتومون في هذاك الخليط، فوالا. هذه هي فقط. نجيب بلارة تاع زجاج، لازم تكون زجاج، ولا عندك فخار سي انكور ميو، وندير هذاك الخليط كامل في هاد البلارة تاعي، الاناء تاع الزجاج تاعي، فوالا. ان شاء الله يا ربي ديروها وتنجحوا فيها يا ربي. ويعني فريمون حاجة مفيدة، يعني ما تهاونوش يعني في هاد التغذية تاعنا. لازم نكونوا اشوفال ونديروا حوايج اللي يخرجوا علينا وعلى ولادنا وعلى الأسرة كاملة، فوالا. هذه هي درتها في البلارة وقفلت عليها. هنا نجيب قطعة تاع سكوتش، ورق لاصق، وندير شويه تاع بابي، نابورت كال بابي، باش ندير فقط علامه برك باش يبان لي الحد تاع الخليط تاعي تاع الخميره الطبيعيه، باش كي يزيد في الحجم يبان لي ونعرف يعني بلي راهي تفاعلت. مع انه يعني رانا في فصل الشتاء ماهيش حتتفاعل يعني كيما في فصل الصيف وقت السخانه تجينا نتيجه احسن، مي كومام نحاولوا نديروا كل الطرق باش نتحصلوا على نتيجه مليحه. نجيب دركا اي طرشون نغلف به هاد البلاره باش ما تكونتاكتيش الضوء، وميم طون تسخن شويه، ونديرها في مكان دافئ باغ اكزومبل وين الشوفاج. هنا بالنسبة للتفاحة وعلاش استعملتها، لأنها تحتوي على سكر طبيعي يساعدنا باش تختمر وتنجح الخميرة تاعنا. هنا بعد مرور أقل من 24 ساعة، اكزاكتومون 23 ساعة، جيت نطلع على الخميرة تاعي لقيتها تفاعلت وضعفت الحجم على دوبليت فوليوم. فوالا سي ان سيني باللي راهي نجحت وصلحت ان شاء الله، والي بخات باش نقدر نطيبوا بها المخبوزات تاعنا. تقدري تستعملها سوغ بلاس، طيبي بها كسرة مطلوع، ولا ديري بها الغرايف، ولا ديري بها شويه كسرة
الرخسيس تاني. بيان سور كيما تشوفوا درت الفقاعات والفراغات هادوما، كيما تشوفوا الثقوب هادوكم، يعني دلالة انها نجحت وتفاعلت. دركا بيان سور كي تستعمليها استعملي شويه وخلي شويه باش تزيدي تربيها، ومن بعد نوريلك الطريقه كيما تربيها ما تستحفظي بها لمده اطول. اشاك فوا طيبي ديري العجين تاعك وتخبي شويه وتزيدي ديري شويه سميد وشويه ماء. فوالا هذه هي الخميره تاعنا. هنا بالنسبة لتغذية الخميرة تاعي طبيعية، نغداها دايما، لازم نغديوها باش تزيد تطول معانا وتكبر وتتفاعل. نديرلها سميد القمح الكامل، عندي سميد درتو واحد 4 مغارف كبار، 4 ملاعق اببخي ولا 3، وكيف كيف نفس المقدار تاع الماء اللي درتو في انية الفخار. فوالا 3 مغارف تاع الماء ولا 4. نزيد نخلط مليح الخليط تاعي. فوالا سميد وخميره اللي كانت تفاعلت. فوالا كيما تشوفوا نزيد نغطيها ونخليها لليوم التالي. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم واستفدتوا منها وتبعتوا كل المراحل المتبعه لنجاح هذه الخميره. ونضرب لكم موعد مع وصفة أخرى من مطبخي، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.